اليوم بدي ألعب Piano Kids. شو بدي ألعب؟ شو بدي ألعب؟ لا هي طريقة عادية صح؟ صح. يعني طريق روم هيديك المرة طلع لي إياها. يعني هي هيديك المرة طلع لي إياها. يعني منيح. okay. يعني مو أنا فيني أرجع شيء وأحط شيء تاني. يلا العب لعبة تانية. هول كلهم بال Piano Kids؟ هول كلهم بال Piano Kids. هي هي شو بتعمل؟ هي إذا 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 دقيت بهول تخسر. وهول بتروحي عند الربحة. لوين بروح؟ عند الربحة بهي. عند الربحة؟ ايه. وما في النمرة لأن نخسر. okay لا. لازم تاخد étoile؟ ايه ايه لازم اخد هون مش étoile، هون إيه. بس نجمة. نجمة، شو يعني نجمة en français؟ يعني étoile. هي ما عجبتني هاللعبة، جرب غيرها. هون كمان ما عجبتني، جرب تبعت ال grenouille اللي بتعلمك 1 2 3. هون مقصور بدنا نعمل هيك وهيك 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 بعدين هون. يلا جرب هسه وحدة. لشو؟ جرب تاعت ال grenouille، كانت عجبتني أنا. ايه بتعرف وين 1؟ 1 2 3 4 1 6 7. جرب. 7 8 برافو.